من 1972، ماشي 75، من 1900. هو اللي يقولوا هما اللي يعانيوا، وما ننساش باللي فيه شبان اليوم عندهم يعني تزربعوا في العالم كله، باغيين يسترجعوا الوطن تاعهم. اعطيه فرصة، لعل ولا عسى يمشي معاك، واش راني عارف انا، يخليه ينطق هو يقول. لان المبدا هذا اللي هو مبدا فرنسي، احنا عارفين باللي القضية هذه نتاع الحكم الذاتي ولدت في باريس، لم تولد لا في الرباط ولا في مراكش، ولدت في باريس ويدافعوا عليها من وقت شيراك، ومن بعدها الرؤساء اللي تبعوه. أنا نعتبر نفسي ابن الشيخ أمود، أنا نعتبر نفسي ابن مصطفى بن بولعيد رحمه الله، ولا عميروش، ولا الحواس، ولا لطفي، ولا بوبغلة، كل شهداء. إذا اليوم تجي نتايا تبعث لي واحد لص مجهول الهوية، مجهول الأب، يجي يقول لك الجزائر نصها كانت تاع الدولة الفلانية. شكرا شكرا شكرا، الله فيك، الله يرحمهم. ما شفتوا دولة متقدمة تسمح للضباط نتاعها وصف الضباط نتاعهم انهم يقطعوا الراس تاع الشهيد ويدوه لبلادهم comme une coupe. أكثر من 500 جمجمة راها موجودة عندهم، ما قدرناش نرجعوها، رجعنا 24 فقط. هذه هي الحضارة اللي جبت لي. إذن أحسن شيء نجمو نديروه، لأن الجيل تاعك الحالي الشباب ماهوش ما يتحاسبش في بلاصتك، وحنا الشباب تاعنا كذلك خلوهم يكونوا من الضفتين تاع البحر الأبيض المتوسط، يعرفوا بعضهم بعض، يحترموا بعضهم بعض. أرواح نجمعوا في طاولة وجبد واش كاين واعترف. ينكر الخير نتاع جدوده اللي يخرج من جلده، هذا ما ديرش فيه الثقة. هذا من نهار اللي دخلت فرنسا عندنا هنايا إلى يوم ما خرجت 5 جويلية 62، المقاومة الشعبية، المجازر تلو المجازر في ماي 54 45، زيد كل المجازر اللي قامت بها حتى في بلادها. إذن وصلنا إلى عدد تاع شهداء 5,630,000 شهيد، 5,630,000 شهيد بالأرقام تاعهم. مجازر تلو المجازر. في كل الأماكن، في الصحراء، في الجنوب، في أقصى الجنوب، في الشمال، في الهضاب، في عرش بن شهرة رحمه الله، رحمهم الله كلهم، ماشي أبدوهم فقط، من 13 سنة الفوق داروهم في شكاير وربطوا الشكارة وستفوهم وطلقوا عليهم الغاز كلوروفورم مركز. Ils ont gazé les Algériens. Bijou إبادي، c'est un génocidaire. اللي حب حب واللي كره كره، التاريخ يبين. احنا عارفين زعاتشة يهربوا فيه، يدفعوا في الجزائر باش يدخلوا المغارات. منين يدخلوا يجيبوا الخشب، الحطب.